السلام عليكم أصدقائي، منصة جديدة ربح المال. هاي المنصة أصدقائي عنا تعبئة، عنا الرصيد، السحب، الفريق، الدعوة. بنروح على الاستثمار، تعديل الكمية، VIP 0، في عنا VIP 1، أقل شي الإيداع هو 14، بيعطيك نسبة 15%، 16%. نبدأ هون تحديد الكمية. بيعطينا 2 دولار. نعطيها الآن إغلاق. نروح مكان السحب. معي 2، بنحط هون الرقم، العنوان، كلمة السر اللي سجلنا فيها مشان نسحب. وهيك أصدقائي تم السحب بنجاح. خصم الانسحاب 2.19. عنا ال VIP 1، VIP 2. خليك انت على ال VIP 1، سعره بسيط 14، يعطيك أرباح كل يوم 2. هاي عنا هون سحب المال 2.19. وهي أصدقائي تم وصول السحب مثل ما انكم شايفين 2.19 على المحفظة بشكل نظامي. تاريخ اليوم 26/8/2024.